السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم البنات؟ جيت غنشارك معكم المشروع ديالي اللي كنت بديت معكم من ال zéro، ودابا تبارك الله ما شاء الله. اللي بغات دير هذا المشروع راه ناجح وزوين، خاصك غير الصبر ودقة بدقة حتى كيوصل الانسان. ها نتيا كنعطيها، كنخلي لها هذا الكرتون هنايا كتبيض فيه وكتحبط على البيض ديالها حتى كتخرج لي هاد الكتاكيت. هانتوما تبارك الله ما شاء الله. ودابا غادي نحيدهم نديهم فين كنكمل لهم الترابي والدواء والماكله وكل شيء حتى كيكبروا لي. انا غنشارك معكم كل شيء، واخا ما عندكش الفقاصه راه تبارك الله ما شاء الله. هانتوما البنات، ها انا في كنخرجهم عاود باش كيكبروا شوية، ومن بعد كيكبروا شوية عاد كنديهم لواحد البلاصة وحده اخرى فيها الفليليسات كبيرين، حيت ما كيديهمش الطير، ما كيخرجوش برا يتكرفصوا ويمرضوا والصهد. وهذا هنا فين كنكمل لهم الترابي، ملي كيتعثروا شويش كنديهم لجهة اخرى حتى نشارك معاكم فين كيكبروا فين حتى كتولي باينة العتيتي كاع باين الفريريج، عاد كنخرجهم برا باش ما كيديهم ليش الطير. ولكن هذا راه مشروع اقتصادي وزوين وكتوصلي باذن الله. اللي ما عندهاش الفقاصه البنات، واللي غتقول لي راه الفقاصه ما كايناش ولا ما عنديش كيفاش ندير، هذه هي الطريقة اللي كندير انا وكنعاون راسي. يلا البنات، السلام عليكم، تهلاو فراسكم. تنشارك معاكم عاود فين كنكبرهم مرة اخرى ان شاء الله. يلا البنات، تهلاو فراسكم، كنبغيكم بزاف بزاف. ملي تشوفوا الفيديو صليوا على النبي وال partage الفيديو باش حتى البنات مساكن اللي ما فحالتهمش يديروا هذا المشروع اقتصادي.